وأذكر لكم قصة الآن. هذه القصة حصلت معي من 20 سنة. كنت أقرأ على امرأة، هذا كان الكلام في الدمام في السعودية، وحضر على جسمها جني يهودي اسمه إبراهيم، وضربته يوميتها، ضربته عرجوله من الأسفل. أنا دائما أستخدم مناطق الضرب منطقة القدم من الأسفل منها، لأنها منطقة غير مخترة، مش زي في ناس بيمسك العصاية وبينزل ضرب في كل مكان. هذا قد يؤدي إلى مشكلة عظيمة للمريض. لما وأنا بضرب فيه قال لي طيب أنا بورجيك اليوم. قال لي أنا من السعالي، من الغيلان. تعرفون هم السعالي والغيلان؟ السعالي أو الغيلان هم سحرة الجن. زي ما احنا عندنا سحرة، الجن عندهم سحرة. هذا يعني أنا وقعت مع واحد من سحرة الجن، فقال لي أنا بورجيك اليوم. قلت له اخسع عدو الله فإنك لن تعدو قدرك، أنا إنسان ضعيف بنفسي قوي بالله عز وجل. قال بنشوف. روحت، أردت أن أنام وأنا بين اليقظة والنوم، ودائما الجن يأتي في هذا الوقت. والله يا إخوان أشهد الله أنه جاني رجل مثل مصباح علاء الدين اللي له من هنا شعر وله عضلات، مفتول العضلات، ويلبس قلادة بها مربع ومستطيل ومثلث. المثلث عبارة عن جلد، المربع عبارة عن فضة وعليها طلاسم، المستطيل ذهب وعليه طلاسم. وأصبح يتقدم لي وأنا أقرأ، هو يتمتم وأنا أقرأ. أنا دائما لما كان يعني يجيني أي واحد فيهم أبدأ بآية الكرسي يهرب، هذا هو يتقدم تجاهي وأنا أقرأ، وشعرت بتعب شديد جدا ذلك الوقت، إلى أن وصل تقريبا مترين وانصرع على طوله، انصرع على طوله. جيت عند رأسه قلت حتى تعلم بأن ما عندنا الحق وما عندكم الباطل. قال اتركني أعاهدك بالله إني ما أأذي مسلم ما حييت. قلت له اذهب. مشان هيك يا إخوان لازم نعلم إنه إحنا عنا كنز، عنا قرآن، عنا سنة. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أنت عندك قرآن، عندك سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. عمر يا إخوان عندما كان يمشي في فج في طريق، كان الشيطان يمشي في فج آخر. ليش؟ لأنه عمر إيمان قوي جدا.